بالنسبة للوضع السياسي يعني الجميع مهتم بهالوضع هذا. وضع متأزم، ما زال هالأزمة مستمرة، والأزمة عم تتعقد وعم تتوسع أكثر وأكثر، لكن بشكل عام في العديد من الدول عم بيحاولوا يبحثوا عن الحلول. مو انه ما عم يبحثوا، عم بيبحثوا عن الحلول، لكن الحلول تخدم مصالحهم وليس مصالح المجتمع. وهي الإشكالية كبيرة جدا في السياسة الدولية، في سياسة الدول المنطقة. والإشكالية اللي عم نقع فيه هالدول اللي عم يقعوا فيها الحكومات إشكالية، يعني لأنهم سياساتهم غير مستندة إلى الأسس والقيم الوطنية الصحيحة. لو فعلا في شيء إنه هالحكومات تعتمد على هالقيم الوطنية ما كان صارت كل هالمشاكل. غياب الروح الوطنية الحقيقية أدت إلى انهيار الحكومات، سقوط هذه الحكومات حكومة وراء حكومة. وبعض الحكومات عم تعيش في حالة أزمة، ولكن متمسكة بزمام سلطتها فقط، عم تحمي سلطتها فقط، وليس لحماية الشعب أو لحماية المكونات، لحماية هالشعوب القاطنة في هالدولة ما. للأسف للأسف لو في اللي عم تقع فيه، يعني موضوع السوري موضوع مهم جدا، موضوع تركي موضوع مهم، موضوع العراقي موضوع مهم، كل الدول. لكن مشاكل هالدول كثيرة، السبب غياب. نأمل وكلنا على ثقة أن هذا المؤتمر بنقاشاته وآرائه واقتراحاته سيكون قوة ودعم للقطاع الصحي لشمال وشرق سوريا. طبعا انعقاد المؤتمرات أو الكونفرنسات من جميع القطاعات سواء كانت صحية أو غير صحية من أجل أخذ القرارات وجاهزية العمل وتحضير للعمل، دخول بعمل الميداني. نحن شمال وشرق سوريا مثل ما ذكر رفيق غريب حسو، طبعا نحن كمان نتأثر بكل العالم، بالنظام العالمي. نحن جزء من العالم، شمال وشرق سوريا جزء من سوريا، وسوريا جزء من العالم. طبعا هون على هذه البقعة الجغرافية المهمة التاريخية، هذه البقعة اللي كان لها دور تطور الحضارات البشرية، مهد الحضارات كان، واليوم باستطاعتنا مرة أخرى برغم جميع الصعوبات والتحديات الموجودة نرجع إلى نفس الدور التاريخي الحضاري. بفكرنا ومشروعنا مشروع الأمة الديمقراطية، بهذا الفكر نجحنا ووصلنا لهذه المرحلة لهذا المستوى، وباستطاعتنا نعمل خطوات أكبر من الخطوات اللي صارت.
فلذلك نحن كهيئة الصحة طبعا مع جميع القطاعات الصحية سواء كان العام أو الخاص، مرت علينا سنوات وخاصة بالسنتين الأخيرتين كجائحة كورونا مرت علينا، بنفس الوقت أمراض كوليرا وذات الرئتين. طبعا كان هناك جهود لجميع القطاع الصحي الخاص والعام. وبنفس الوقت طبعا نحن في عام 2023 يجب أن نحضر جاهزيتنا بشكل جيد من أجل هذا العام وبالمستقبل، يعني 23 أو والهدف مو بس بالعام اللي نحن فيه ب 2023، الهدف أن يكون لدينا نظام صحي عام. سوريا لغاية 1/3/2023 هو 1504 صيدلي، أي أن انتساب 121 صيدلاني خلال العامين المنصرمين. بتاريخ 17/2/2021 عقد الكونفرنس الثاني لاتحاد صيادلة. الصيدلاني يحق له ممارسة أخذ منصب مدير إداري للمشفى أو مدير فني. مدير فني فقط. يعني يعرفوا أنه لازم يكون مدير طبيب. مدير إداري كيف؟ هاي نقطة بالتأكيد عليها، وأنا مع هذا القرار يكون مدير فني. شهرالي استاذ كارتكين ازدواجي بس إيمان مسموح إيمان فني ليجد بس إذا كي باسور تبيع حسب الصيدلاني. جبو راتب بس كان بيجي فوني هي باسور فوني منظمات هاي، يعني فوني منظمات هاي قلت هي باسور بلكي $1 بس نو فوني مظل حيث الصيدلي كاربي. ناجح في كل فعالياته في كل قراراته، ونشكر بالأساس الرئاسة المشتركة اللي تبدأ التي تحت بظلتها تلتمس القوة والعون والمعنويات. شكرا جزيلا.